Bonjour, Aslema, marhaba bikoum الناس الكل. Désolé, on n'a pas pu se connecter à la page de l'ANETI, donc on est sur ma propre page. Et la community manager, Sameh, elle va partager aussi. Donc j'attends que Sameh me donne un signal pour me dire que je peux commencer cette capsule dans laquelle on va travailler sur la reconversion professionnelle et comment y réfléchir durant le confinement. Sameh, c'est OK pour toi? On peut commencer? Bonjour Inès, j'espère que tu vas bien également. Semhouni, j'attends encore l'OK de l'ANETI que je peux commencer ma séance. Ok, Sameh m'a donné son ok. Donc, pour ceux qui regardent la page directement, aujourd'hui, on va parler de reconversion professionnelle. Pourquoi la reconversion professionnelle en ce moment? Parce qu'on a un moment de réflexion.
parce qu'on a un moment là où on est centré sur soi-même. Là, on pourrait se concentrer sur ce qui est essentiel pour nous. Comme vous le savez, et comme c'est écrit, je suis certifiée en personal branding, c'est-à-dire je suis stratégiste et j'accompagne les personnes pour trouver leur voie, pour faire un projet de vie, pour créer une marque personnelle, pour trouver le job de leur rêve. Des fois, ils ont des passions, il y a des choses qui les freinent, ما يحبش يمشي يعمل الحكاية هذيك خاطر خايف ما يحبش يعملها، على خاطر عنده شهرية ولا عنده خدمة كان يبطلها كيفاش باش يعمل من بعد. وفما شكون يقول لك انا قلقت من خدمتي وما عادش نجم وما عادش نحب نبدل حاجة أخرى. Je pense que le confinement il a donné l'occasion à tout le monde de se poser un peu, يرتاح شوية. يبعد مكجوج ما نتاع circulation, نتاع le stress de tous les jours, ce que je dois faire, ce que je ne dois pas faire. On a le temps pour soi, pour se consacrer à ce qu'on aime, ce qu'on a envie de faire, à plus tard, à l'avenir, à ce qu'on a fait dans le passé. Ce qui est important pour nous, vous savez, c'est le moment de changement de valeur. Ce qui était important avant ne l'est plus maintenant. Et peut-être après, il y aura un changement en nous, ça c'est sûr, في كل واحد فينا. Mais حتى في السوسيتي اللي عايشين فيها احنا. Donc ce qui n'a pas été valorisé قبل توا il a beaucoup de valeur. Et plus tard, il aura peut-être plus de valeur. واللي كلنا نغزروا له حاجة كبيرة قبل. وما نجموش je dirais نصبروا عليها ولا نتخليوا عليها. Je pense que le confinement هذايا et ce moment, il a permis à tout le monde de dire non, l'essentiel, il est ailleurs. Et parmi l'essentiel qui est ailleurs, c'est l'essentiel اللي هو أنا شنو نحب. Qu'est-ce que j'ai envie de faire de ma vie? Nous passons pratiquement les 2/3 de notre temps à travailler. Voilà, être tout autour de notre travail actuel, c'est-à-dire l'ashab, les collègues, les contacts, c'est autour d'un travail qu'on a. Donc on passe les 2/3 quand même de notre vie à travailler. Et c'est très important de choisir un emploi, un job. خدمه اللي احنا نبداو مرتاحين فيها. ساعات العباد كي تجي للكابيني تجي تقول لي اي معناها انا نحب نعمل ريكونفيرسيون دو كارير اي جو غاني دو لارجون. سولا فا دو سوا كي نبداو نعملوا في حاجه نحبوها تجي بطبيعتها. والحاجه نحبوها جو بونس توا وقته فريمون pour se concentrer sur ce qu'on aime le plus. Qu'est-ce qu'on a envie de faire? Quel est le job de notre rêve? ساعات حتى كي نقول للعباد نطلب منهم نقول لهم ارجعوا وقت اللي نتوما صغار. قلت نتوما صغار شنو كنتوا تحبوا تعملوا؟ سامحوني باش نجاوب على اسئلتكم او فور يا مزور. مي قبل نحب نشوف معاكم اون ميثود اسمها لو ايكيغاي. هذه سي اون ميثود جابونيز نستعملوها برشا في الكوتشينغ. جديده هي سي فري باش نشوفوا بها كيس كي دون سونس ا نوتر في. سامحوني فما شكون اللي قال لي ما تتكلمش برشا بالفرنساويه، باش نحاول نتكلم شويه بالعربي وشويه بالفرنساويه باش نفهموا. اذا كان فما حاجه انا على ذمتكم معناها نجم نفهمها بلوتار، اما خاطر هالميثود هذيا هي اصلها جابونيه وترجمت للفرنسي وما تترجمتش للعربي. مي باش نحاول باش نبسطها على قد ما نجم للعباد الكل. بي sur la page de l'Aneti, il y a une publication فيها ce qu'on appelle l'ikigai. C'est quoi l'ikigai? L'ikigai, c'est-à-dire comment donner sens à ma vie. Comment trouver ma raison d'être. Parmi la raison d'être, c'est de chercher le travail idéal. الخدمة اللي أنا كنت نحلم بها. تقول أنت قال كيفاش نحلم بها؟ هالخدمة هذه وشنو تنجم تكون؟ bien sûr. حكايه كبيره هذه وطويله وماذا بيا نعدي عليها سويه مش شويه وقت vu le problème de connexion qu'on a eu également. اما اللي نحب نقوله اللي باش نوصلوا بشويه نوصلوا نوضحوا اموا الرؤيه للعباد. بيان سور انتوما عندكم لو شيما وعندكم لي كيستيون معاه وماذا بيكم تخدموا على روحكم شويه. انا باش نبسط لكم باش نحاول نفهمها لكم. اما هو لو travail ça se fait sur soi-même. تقعد تشدك لي دو شيما وتقعد تخدم عليهم تقول توا انا جو في me concentrer, j'ai envie de donner un sens à ma vie. قبل ما نبدا نفسر ليكيغاي ماذا بيا نوضح حاجه مهمه برشا عباد وقت الكونفينمون لقاو رواحهم دون اون سورت دو كرياتيفيتي ايبانوي. معناه واحد ينجم يفيق بروحه عنده حاجات ينجم يعملها هو مش فيق بهم قبل
ولا كانت عنده الموهبه هذه سوف ما لقالهاش وقت، سوف عمره ما ركز عليها. بوتيتر شويه ساعات نقولوا القلق، بوتيتر القلق زاد سي اون بون شوز، على خاطر وقتها الواحد يولي يشوف شنو اللي نجم يعمل، خاطر الحاجات اللي يلزموا يعملهم في النهار من الحاجات اللي يحب يعملها. اي لا توت لا. وكي نسمعوا برشا عباد لو روتور نتاعهم كيفاش جاو، كيفاش وصلوا للحكايات اللي يحبوهم، تفهم اللي هما لور سوكسي لور ايبانويسمون وكي نجحوا في حياتهم سي غراس ا لور باسيون، حاجه ينجموا يعملوها يحبوا يعملوها وما لقاولهاش الوقت ولا ils n'ont pas trouvé le courage باش ينجموا يمشيو ويشوفوا شنو اللي ينجموا يعملوا بها هالحكايه هذه. لا باسيون ça peut être de la créativité dans le sens حاجه نجم نعملها خير من الاخرين. je suis très bien organisée, je peux créer des choses graphiques, je peux aller dans la peinture, je suis douée en cuisine. قعدنا ديما في كلام ميتي ديما اللي هي administratif seulement, financier, comptabilité par exemple, administration, management. les عندنا برشا مواهب اخرين نجموا نحطوهم في حياتنا ابونيسيون نستخدموهم باش نجموا نلقاو الخدمه اللي نحبوا عليها احنا، نبداو مرتاحين. خاطر ما ننساوش زاد تلقى خدمه وانت كل يوم ستريسي وماكش موتيفي ماهوش حل هكا. ولا كان ماكمش موافقين يقولوا لي انا هذيك شنو اللي مقتنعه به، وكان فما حد عنده راي اخر بيان سور باش تجي الحكايه. اللي يسال على ليكيغاي شنو ليكيغاي سي تروفي سا ريزون ديتر، معناه يلقى سونس لحياته، معنى لحياته. كي نقولوا يلقى معنى لحياته يلقى ثنيته، معناها اوترومون دي. توا فما شكون قال لي شنو هو ليكيغاي، امشيو شوفوا سور لا باج دو لانيتي فما سماح توا الا بوبليي الشيما اللي يخدموا به ليكيغاي. هنا باش نبداو ليكيغاي هذه شنو هي، مجموعه من فلسفه جو ديري لي جابوني يتعاملوا بها في حياتهم. علاش لي جابوني بوتيتر فما زاده حضارات اخرين استعملوها، سوف كو لي جابوني حطوها في حياتهم نتاع كل يوم. دونك نلقى جو تروف ان سونس ا ما في، سكون ابل ليكيغاي لا ريزون ديتر. ليكيغاي هذيا فما في بلاصه في اليابان اسمها اوكيناوا. مشيو العلماء يشوفوا شنو حكايتها البلاد هذيا، فيها اكثر عباد يعيشوا في العالم، ومش اكثر عباد يعيشوا في العالم بركه، اكثر عباد يعيشوا في حياتهم طول العمر، وسورتو يعيشوا مرتاحين فرحانين. خاطر محليها واحد يعيش حياته طويله وهي فيها برشا معاناه مش اللي حاجتنا به. شفنا شويه هالبيريود دو كونفينمون وهلا كريز هذه سانيتير شنو اللي عملت فينا. دونك واحد ماذا بيه زاده يخمم باش يعيش بالكدا ويعيش زاده عمره طويل. دونك لو كيناوا هذيا البلاد هذيا مشيو يشوفوا شنو سر الحياه نتاعهم، شنو سر النجاح نتاع العباد سعداء. هذه الاولى يسون تورو. حاجه الثانيه يعيشوا عمر طويل. لقاو باغمي الفلسفه نتاع الحياه نتاعهم هذيا يبدا عندهم سيركل، هما 4 سيركل كان تشوفوهم توا سور لا باج دو لانيتي باش يلقاو شنو يحبوا يعملوا في حياتهم، ثنيتهم. كل واحد شاد ثنيته، وهو كل واحد فريمون شاد ثنيته مي سويفون دي كريتير بيان ديتيرميني. كان نشوفوا شنو لي كريتير نتاعنا في ليكيغاي. اسكو نجمتو تمشيو ساعه للباج دو لانيتي بور فوار ليكيغاي. سي بون نجمتو تمشيو تشوفوها بي ليكيغاي. هذا فما سؤالات واحد لازم يسالهم من روحه قبل كل شيء. كل سؤال منهم يمشي في سيركل من لي سيركل، يلزم كل سيركل تتعبى باللي ريبونس نتاعي لي كيستيون هذوما. بي alors je peux partager ma propre expérience, bien sûr je peux partager ma propre expérience وماذا بيا je la partage معكم avec un grand plaisir. بي alors عندنا ليكيغاي parmi سؤالات اللي نجيو نسالهم للعباد كي يحب واحد يلقى ثنيته كيف ما نقولنا، كي يلقى ثنيته راه تنجم تكون برشا حاجات كامل قرايته ويحب يلقى خدمه اللي يحب عليها. ينجم يكون في الخدمه اللي هو فيها ويحب يبدل خدمه اخرى. ينجم يكون زاده ساعات العباد خايفه توا نخسر خدمتي ما نخسرش، ونقول الله لا يقدر اذا كان خسرت خدمتك تنجم تلقى حاجه اخرى، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم دون لو سونس اللي تلقى خدمه بتدخل كنت ديما تلوج عليها وكنت شادد في خدمتك
خاطر عليك السالير اللي كنت تاخذ فيه توا سي دو بروندر سا في ان مان تاخذ الكوراج نتاعك ا دو مان وتقول توا باش نحب نعمل توا سي المومون او جامي باش نعمل الحاجه نحب عليها انا والحاجه با فورسيمون الحاجه اللي تحبها العباد معناها انت تعملها ليه انت شنو تحب لروحك parmi les anecdotes اللي بداو يضحكوا فما واحد مشى عمل دي زيتود دو بيلوتاج في بلاد من البلدان باش نعطي اكزامبل ورجع هنا وما حبش يخدم طيارجي عنده جيتاره وعنده موسيقى ويخدم بالموسيقى نتاعو كي جاو ولاموا عليه وقالوا كيفاش كلمه واحده قلتها لهم c'est que la personne elle est heureuse il est bien et peut-être توا en ce moment cette personne pourrait gagner bien et très bien sa vie ailleurs elle peut trouver sa voie بي اي نرجعوا لكي جاي نتاعنا السؤال الاولاني شنو هو واحد يحب يعمل في حياته qu'est-ce que vous aimez faire dans votre vie شنو هو الحاجه اللي انت تعرف روحك باش تعملها النهار هذاك وكي تقوم الصباح تقوم في فورمه وتحب تعملها دونك هذه اون كيستيون مكتوبه عندكم شنو هو الحاجه اللي انت تحب تعملها فما واحد يعدي نهار كامل وهو باغ اكزومبل يقرا من حاجه لحاجه كل مره يكتشف في حاجه جديده الاخر يقول لك انا الحاجه اللي نحب نعملها هي نعمل لك البريكولاج ونقعد نهار كامل فما حاجات مكسرين نصلحهم هذه حاجه من الحاجات واحد يقول لك انا دونك هذه سكو فوز ايمي فير دون فوتر في هذه سؤال الاولاني يظهر لي اللي واحد يلزمو يسال روحه يلزمني نعرف روحي ساعه باش نجم نعرف حاجات اخرين من بعد شنو نحب نعمل في حياتي دونك هذا السؤال الاولاني شنو اللي تحب تعمل شنو الحاجه اللي انت تعدي سويع وانت تعمل فيها من غير ما تفيق بروحك ما تراش الوقت يتعدى وتوا وقت الكونفينمون سيغتينمون كل واحد فينا قاعد يعمل في حاجه يحبها autrement dit يعدي بها في الوقت ميم سي سي با تعدية وقت وقول وي علاش ليه بوركوا با هذه الحاجه الاولى الحاجه الثانيه اللي هي كل واحد منا إلي دوي في حاجه عنده حاجه يتميز بها على العباد الاخرين تقولي سي كوا être doué c'est quoi le talent on est nés tous avec un talent avec des talents mais savoir les talents les premiers talents que la personne a là انت فيش موهوب لو كان باش نسهل لكم السؤال هذا باش نجموا تجاوبوا عليه ومن بعد تحطوه في شيما اللي محطوط على الباج دو لانيتي سيكو كان تمشي تسال عائلتك اصحابك العباد اللي يخدموا معاك اللي يقراو معاك اصحابك نتاع الصغرى تقول لهم لو كان فما حاجه تميزني ان بوين فور اون كاليتي حاجه انا نجم نعملها خير من برشا عباد شنو تنجم تكون الحاجه هذه بون كيستيون كان نجي نسال عباد ساعات نقول لهم لو كان تعطيوني 3 دو فو برينسيبال كاليتي شنو تنجم تكون لي 3 برينسيبال كاليتي لي 3 بوين فور اسونسيال كل واحد يقول لك صعيبه الحكايه سي فري كو هي صعيبه ماهيش سهله اما كل واحد منا يتميز بحاجه فماش حد ما عندوش ان تالون quelque chose pour laquelle il est doué ويظهر لي un cadeau du ciel وقت اللي يعرف en quoi il est doué فما بيان سور دي تيست يتعملوا مي فما زاده واحد كي يقعد بينه وبين روحه ويقول انا توا جي envie de découvrir quel est mon talent qu'est-ce que je sais faire mieux que les autres on en a tous certainement vous allez le trouver باش تلقاوه نعرف مش بسهوله اما باش تلقاوه اسالوا روحكم السؤال هذا وكان ما نجمتوش هزوا تليفون توا ما نجموش نقابلوا العباد واسالوا صحابكم اسالوا عائلتكم اسالوا العباد اللي قراب لكم قولوا شنو الحاجات اللي تميزني شنو الحاجه اللي انا نجم نعملها ونعملها بالكدا سؤال مهم زاده باش تشوفوها علاش باش نمشيو من بعد نشوفوا ce dont le monde a besoin يظهر لي ان سارتان مومون لو ريتم افريني نتاع حياتنا نتاع كل يوم نجريو on est devenu peut-être نقول le monde est devenu un peu égoïste il n'est pas concentré sur lui-même رحمه هاني باش نجاوبك على السؤال عاود ارجع لي بيه باش ما ننساش
il est très important de savoir dont le monde a besoin. تقولي انت اي ما انا حتى نشوف روحي باش نشوف العالم باش حاجته. Il s'est avéré واحنا الكل مربوطين ببعضنا. معناها انت قضيه لو كنت تبنيها سي كو elle est importante pour toi. C'est que femme a la métaphore, ce qu'on appelle la métaphore du colibri. La métaphore du colibri هذيا وتوا عندها برشا معنى اللي هو هذيا عصفور صغير لو كوليبري نهار من نهارات في الغابة اللي عايش فيها هو عايشين فيها برشا حيوانات شعلت النار بيان سور وقت اللي شعلت النار شعملوا الحيوانات الكل هربت من الغابة وخليت الغابة هكاكا أكل الكوليبري اللي هو عصفور كيف ما قلنا صغير شي يعمل يمشي للقرية اللي بجنب الغابة هذيك يمشي يجيب شوية ماء في المنقار متاعو دون سون باك ويعاود يرجع للغابة يصب شوية ماء يا اخي سالوه الحيوانات الاخرين قالوا يا اخي انت ذاك هو معناها بك ترف الماء تصور روحك باش تطفي النار هذيك النار الكل اللي شاعله قال لهم كان كل واحد منا يمشي ويجيب شويه ماء ويعمل كيف ما عملت انا تو يطفى النار اللي فما في الغابه ونعاودوا نعيشوا الكلنا سلامات. دونك لا كونتريبيوسيون باش انا نجم نعمل حاجه للعباد اللي دايرين بيا وللعالم دون مانيير جينيرال عنده معنى كبير وتوا معناها دوني اون سونس ا سا في عندك رؤيه للعالم وعندك رؤيه للعباد اللي دايرين بيك يظهر لي ما فماش اهم من هذا. بعد باش نعطي ان اكزامبل باغ اكزامبل الحكايه هذيا كيفاش ان ميدسان وتوا نشوفوا لي ميدسان اي سون لا اللي يحب باغ اكزامبل الحاجات اللي هو يحبهم باغ اكزامبل يحب يتلهى بالعباد il veut faire plaisir باغ اكزامبل هذه تنجم تكون حاجه من الحاجات. الحاجه اللي هو موهوب بها سي كو هل الانسان هذا ينجم يحكي مع العباد عنده اون كاباسيتي ديكوت كبيره ينجم يفهم حاجات كو برشا عباد اخرين ما يفهموهاش وبارمي القضايا اللي متبنيها هو بديت ملي هو صغير يقول لك انا ما نحبش نشوف عباد تتألم قدام نحبش نشوف عباد تتوجع نحب نعاون الناس نحب نعاون العباد نحب نعاون الناس اللي ما عندهاش. هذا ينجم يكون il a trouvé le job de ses rêves على خاطر لم فيه براتيكمون كل شيء. دونك نعاود نرجع الحكايه هذيا نسال روحي شنو هو كلي ما فيزيون دو موند شنو رؤيتي انا للعالم هذايا فانا عالم نقول مثالي دون كيل موند ايديال جيمري فيفر دون كيل موند ايديال جيمري فيفر سوف كو انت كي تحب تعيش دون ان موند ايديال يلزمك زاده تا بتيت كونتريبيوسيون باش تساهم انت باش تعيش في عالم ايديال كيف ما تحب انت وانت مربع يديك يلزم كل واحد منا عنده un rôle, ce qu'on appelle une mission de vie. La mission de vie n'est pas centrée sur soi-même, elle est centrée sur la communauté, elle est centrée sur l'عالم, je dirais, sur une qadiyya, sur une cause que je veux défendre et je continuerai toujours à la défendre. On est bien d'accord sur ça. B. Donc هذايا عاودنا رجعنا قلنا ma vision des choses. Donc ce dont le monde a besoin. باش حاجته العالم وانا كيفاش نجم نعاون في الحكايه هذه في القضيه هذه في الرؤيه هذه في هالعالم المثالي اللي انا نحب نعيش فيه. كيف ماهيش سؤال سهل زاد نعرف سؤالات هذوما صعب مي سؤالات انا نقول غيان كو بور لو فيت دي ريفليشير ونعاود هكا التابلو نعملوا المره الاولى امبريون والمره الثانيه امبريون والمره الثالثه امبريون je peux arriver à un résultat satisfaisant. نجم نفهم برشا حاجات bien sûr j'espère qu'on aura l'occasion avec l'Aneti de faire d'autres lives pour expliquer mieux et pour répondre à vos questions. بي فما شكون سألني قال لي انا je voulais être danseuse et j'ai pas pu باش نعرف شويه باش نجاوب على سؤالات نتاعكم كان فما سؤالات اخرين تحبوا تكملوا تجاوبوا تسالوا عليهم vas-y انا je voulais être danseuse et peut-être العائله ما خلاتش والا je peux continuer de lire toute la question et je ne peux pas le faire. نقول انا le métier de danseuse on peut l'exprimer de différentes manières. Je peux être dans un métier qui me permet une expression physique, je peux faire du théâtre après. Je peux faire un métier là où je suis par exemple exposée à un public aussi. Et il n'est jamais trop tard de vivre sa passion.
Il s'est avéré que Fama Shkoun, à 70 ans, il a commencé à faire du mannequinat. Fama Shkoun, il est un écrivain, il a commencé à écrire à l'âge de 80 ans. Fama Shkoun, et d'ailleurs, juste pour l'anecdote, Matisse, il a découvert sa passion pour la peinture lors d'une dépression. Et là, on a découvert le grand Matisse. Donc, وقت المحن زاد واحد يعاود يفكر ويعاود يشوف كيفاش نجم انا هالكوتي دوي هالباسيون كو جي نستعملها كل يوم في حياتي pour la simple raison راهو كي نستعملها كل يوم في حياتي مش على خاطر هكاك pour le fan خاطر je suis épanouie نجم نعملها خير من العباد je suis toujours motivée n'est-ce pas je suis toujours motivée et surtout je suis plus productif ونبدا فرحان quand je l'exerce je ne vois pas le temps passer محليني كل يوم انا في خدمه ننظر للوقت وقتاش يوفى على خاطرني فديت وقلقت كان تحبوا تعديوا حياتكم هكا c'est un choix à faire mais c'est un choix très lourd sur le plan physique et émotionnel فما شكون سالي قالني et les freins de la famille justement les freins de la famille de la société nous ont conditionnés حطونا في قالب de manière اللي انت تخرجت من الفاك الفلانيه يلزمك تمشي تقرا في البلاصه الفلانيه alors que توا نشوفوا في دكاتره في العالم ونشوفوا في دي كاليبر وعباد معروفين برشا سايب كل شيء ومشي يعمل في الحاجه اللي يحب عليها c'est ça la reconversion professionnelle la reconversion professionnelle c'est vraiment les gens ils ont trouvé leur voie مشي peut-être قرا خاطر ولدي حبوا يقرا حاجه الفلانيه ومن بعد مشي شد خدمه خاطر يلزم يلقى الخدمه هذيك ويمشي يخدم فيها sauf que un certain moment قال lui j'ai gagné beaucoup d'argent نحس في روحي فرحان j'ai envie de faire autre chose c'est ça la reconversion professionnelle donc ساعات l'éducation familiale est un frein et quand je dis l'éducation familiale est un frein est vraiment un frein pour certaines choses parce que ça nous permet pas de savoir ce qu'on aime faire en quoi nous sommes doués et c'est quoi ma passion si c'est pas mes passions comment je peux les vivre comment je peux vivre avec ma passion ساعات نبداو justement je donne des exemples artistiques على خاطر ديما les artistes sont toujours freinés par la famille par la société et العباد يقولوا ساعات يقولوا له علاش باش تمشي تعمل الحكايه هذيك انت يا اخي تمشي اقرا على روحك سي فري القرايه اللي امبورطونت يلزم الموسيقى ما تمشيش تعمل كونسيرفاتوار ما تمشيش تغني ما تمشيش تعمل دانس ان اكزامبل على خاطر هو في بالو في مخ معناه لي بارون et dans leur culture et dans les croyances qu'ils ont c'est que si tu vas faire des études tu vas réussir c'est vrai quand on fait des études on réussit mais c'est mieux de faire des études en quelque chose que nous aimons حاجه نحبوها احنا محلينا كي نعملوا carrière dans quelque chose qu'on aime par laquelle on est passionné qu'on sait faire mieux que les autres اول حاجه on va être كيف ما قلنا épanoui ثاني حاجه je vais gagner beaucoup d'argent parce que c'est important de gagner de l'argent et en plus je serai jamais démotivé وكيف ما شفنا جماعه نتاع جابون نجم نعيش حياه طويله وانا مرتاح le stress زاد راهو الى توا كيف ما نقولوا et on le répète souvent le stress il diminue l'immunité معناها حتى صحه العبد quand même elle en dépend فماش سؤال اخر تحبوا تسالوه قبل ما نتعدى ليتاب الاخرانيه de l'ikigai le problème 50% des jeunes مش عارفين ايش يحبوا voilà وانا خدمه توصلهم للي يحبوا عليهما هذه لا ميثود ايكيغاي يا منال elle est importante انا نقول لا ميثود ايكيغاي هذه ماذا بيا جماعه كي يخرجوا من الفاك قبل يخرجوا من الليسي وياخذوا الباك يعملوها علاش ليه pour une orientation professionnelle علاش الناس كل شدت في نفس الثنيه ان سارتان مومون الناس كل شدت ومشيت عملت محاماه ان سارتان مومون الناس كل شدت ومشيت عملت كونتابيليتي فينانس فما برشا حاجات اخرى في الدنيا هذيا وشفنا توا ce qui est important avant le métier qui était les métiers qui étaient privilégiés ne le sont pas pour le moment il y a une autre valorisation les circonstances et les situations où العالم والدنيا et le changement ont fait que ce qui a été valorisé قبل ne l'est plus maintenant اللي كان قبل autrement dit نحقروه وما نحبوش توا خذا tout son sens هذاك العبد هذاك اللي يجي ويمنعك من حياتك فهمت et c'est très important
علاش on a dévalorisé certains métiers اللي هما توا قاعدين يعيشوا فينا قاعدين ينقذوا فينا autrement dit. Ben فما سؤال آخر comment je peux identifier ce que j'aime des outils. Alors justement les outils باش نعاود نرجع لهم c'est le fait اللي تنجم حاجه تعملها انت وتعدي فيها برشا وقت من غير ما تفيق بالوقت يتعدى. حاجه كي تتكلم عليها بسويع وما تقلقش. كي يحطوا دوكيومنتير في التيلي وتتفرج فيه في الحاجه اللي تحبها انت تقعد تتبع فيه وما تقلقش زيدا كيف او كونترير ماذا بيك تلوج عليها الحاجه هذيك. فما شنو الحاجه اللي نجم نخدمها انا نفهم الناس نفسيا واحتياجاتهم ونبدا فرحانه برشا كيف نجم نعاونهم. كي نقول لك عندك ما نعرفش الاسم يظهر لي غزلان ولا حاجه هكا ولا غازي ولا حاجه الحاجه اللي تنجم تعملها سي الانفيني. هذه مش حاجه تنجم تخدمها برك لازم تخدم الحاجه تنجم تعملها انت توا دوي باش تسمع العباد وتعرف حاجاتهم النفسيه. هذه تحل لك برشا بيبان كي تعرف كيفاش تحطها وتوظفها. ça peut ouvrir des portes à l'infini. يلزمك زيد تلقى كيفاش تحطها في ثنيه توصلك اللي تحب عليها انت زيد. خاطر ساعات عباد تقولوا لي اي مي هذيا سي ان بو ايدياليست ليه باش نشوفوا من بعد اللي يلزم هالليكيغاي هذيا تروفي سونس ا سا في يلزم زيد توصلنا نربحوا فلوس. خاطر اللي ما يربحش فلوس واللي ما يخدمش على روحه وما يلقاش باش يعيش ومن بعد ça n'a pas de sens non plus. Mais فماش d'autres questions auxquelles je dois répondre avant de passer. Bon محمد ميرسي محلى كلامك كي نسمعوا نحس روحي ريقه في فرش كبير بوبلاستين وجزريه 5 نجوم. ليه ماهيش هنية الكلام هذا يا محمد مش معمول للعباد اللي عندها فلوس او كونترير. الكلام هذايا مش معمول للعباد اللي عندها فلوس. هذايا معمول للعباد جوستومون اللي ما تحبش تغزر الحقيقه بعينها اللي تحب تخمم شنو اللي ماشي في البلاد شنو اللي ماشي عند الاخرين. هذا هو شنو ماشي عند الاخرين خليني نعمل كيفو. والا ما لقيتش خدمه باهي داكور اوكي مش لازم عملت قرايه انا في البرانش الفلانيه ما لقيتش فيها خدمه ما نجمش نخدم خدمه اخرى ما نجمش نمشي للارتيزانا ما نجمش نخدم خدمه على خاطر ماهيش فالوريزونت ما تعطينيش القيمه اللي حاجتي بها انا وننسى سكيت امبورطون بور ما محليني ناخذ خدمه فيها انا عندي خدمه فيها برشا فلوس بتيتر وفيها قدر كبير وانا مانيش فرحان نروح كل يوم ستريسي نروح على اعصابي نروح مانيش فرحان وفي الاخر نسيب الدنيا الكل ونقول انا ما عادش نجم سي با سكو جو فو فير. دونك هالحكايه هذيا عمرها ما كانت معموله للعباد ولا تخلقت للعباد اللي عندها برشا فلوس او كونترير تخلقت التوازن ما بين لا في بروفيسيونيل et la vie personnelle et surtout réussir une carrière professionnelle. الناس كل تنجم تلقى خدمه ما يقعد في الخدمه هذيك حياته الكل قلق فاتت il ne peut pas évoluer خاطر حاجه ما يحبهاش وما نجمش يقدم فيها ويقعد باك السالير هذاك لمده سنوات ويزيدوه كل مره بشويه. اسكو هذه هي الحياه اللي نحبوا عليها توا؟ وشكون قال الخدمه اللي واحد باش يلقاها توا تنجم من بعد توصلوا للي يحب عليه هو؟ بوتيتر فما خدم هكا بوتيتر اذا كان هو يحط دو سي كومبيتونس ويخدم برشا كل شيء نجم يوصل. اما ما لازمنيش نخمم اللي انا فوالا هلا حل الحكايه هذيا خدمتك هاو لقيت خدمه ووقفت ليه نلقى خدمه اللي نحب عليها انا وكل واحد فيكم صدقوني نخدم depuis des années et j'accompagne des jeunes surtout les étudiants et les jeunes je les aime beaucoup على خاطر مازلت عندهم الطاقه هذيك ونتوجع شويه كي نرى un jeune il n'est pas encore motivé il a toute la vie devant lui il a toute la vie devant lui ويقول لك ليه انا عندي احباط عندك الدنيا كل قدامك كومون تي بو اتر محبط معناها وكان نقعد معاك شويه ونحكي تنشوف شنو لي بوسيبيليتي اللي تنجم تعملهم الكل alors que احنا قعدنا فيجي جو سي كو لو ستريس دي فوا القلق واحد كيف قد الامل جو ديري سا ريلاسيون à la réalité تقل شويه يولي تشوف الامكانيات يشوفها محدوده ما يصيرش فيها باس كي نحلوا الامكانيات نشوفوا شويه شنو نجم نعمل وباش نعطي دي زيكزامبل من بعد دي بيرسون كي اون شانجي دو كارير بلو تار. بي فما دوطخ كيستيون دونك نعاود نجيبك محمد صدقني هالحكايه هذيا ماهيش معموله للعباد اللي عندها برشا فلوس معموله للعباد جوستومون اللي عندها شويه احباط بوتيتر معموله للعباد اللي تنجم تحب تفركس على ثنيتها
اللي كمل قرايته واللي عنده خدمه توا وقلق منها وفدد منها، اللي عنده خدمه بوتيتر ينجم يخسرها بلو تار، وقايت باش نخمو. هذه سي اون انسيتاسيون à la réflexion plutôt qu'autre chose. Le grand comment réussir dans l'entrepreneuriat dans cette période, point de vue motivation, évolution des personnes. كيف ما هالكريز هذيا elle a permis aux personnes d'avoir peur, elle a ouvert beaucoup de portes, énormément de portes. C'est à نشوفوا la créativité tunisienne, الإبداع التونسي ما عندوش حدود. بالحق ريتها ما عندوش حدود. تشوفوا لي زانفونسيون اللي تخلقت وتشوفوا الحكايات اللي تعملت. كنا نجموا نتصوروا النهار اللي احنا باش نقعدوا في الدار باش نجموا اون بو كومونيكي انصامبل، باش نجموا نعملوا حاجات، باش نجموا نعملوا ابداعات، باش نجم هالحاجه هذيا اللي خلتنا معناها اون ايتون دون لو بوزوان خلتنا on crée des choses pour trouver des solutions. Et bien justement, on est en période de crise et c'est le moment de trouver des solutions d'une manière créative. Je sais pas نقعدوا فك لي شيما القدم نتاع كملت قرايتي كملت الباك لازم نلقى اورينتاسيون الحاجه اللي يحبوها عائلتي والا السوسيتي واللي هي تعطيني قيمه كبيره، ومن بعد نكمل القرايه نلقى الخدمه في القرايه اللي نحب عليها انا. قداش من واحد نشوفوا دون لونتربرونيا كمل قرايته في dans un domaine bien précis et il a intégré خدمه complètement différente. هكا كملت قريت وسي تري امبورطون باش تقرا على روحك خاطر باش تحل ولو نيفو دو كونسيونس نتاعك باش يعلى وباش تتعلم برشا حاجات. et n'arrêtez jamais de lire والا de découvrir. sauf que مشى عمل l'entrepreneuriat في حاجه اللي يحب عليها هو. وصدقني ceux qui ont réussi dans l'entrepreneuriat ils ont réussi parce que ils sont en train de faire ce qu'ils aiment le plus. وذاك علاش برشا entrepreneurs زاده ما نجحوش ils ont échoué parce qu'ils ont fait quelque chose خاطر ماشيه وناجحه وماشيه مع الاخرين هات علاش ما نعملهاش. il serait démotivé, il n'aura pas l'énergie nécessaire باش ينجم يوصل. تلقى ساعات حتى كي يعمل سبيتش نتاعو باش يتكلم ما يوصلش المعلومه، تقول المشروع مش نتاعو مش خارجه منه. هذيك هي الحاجه اللي تحبها انت تبدا خارجه منك وتبدا متحمس عليها et motivé et tu te dis oui là je vais faire ce que j'ai toujours eu envie de faire. باهي كيفاش نبدلوا فكره مسمار في حيط اللي متجذره في التوانسه برشا. هذه هي يا منتصر المسمار في حيط اللي متجذره في التوانسه ما فما حتى شيء مسمار في حيط يا منتصر. والمسمار اللي في حيط اليوم غدوه الحيط يخيخ ويتيح. مسمار يلزم يكون فيا معني في موهبتي انا في شنو نجم نعمل شنو نجم نعطي. هذيك هي سي سور كو يلزم خدمه كبيره على مجتمع كامل. وانا ديما نقول كي يجيو يحكيو على البطاله ولا يحكيو على الانتربرونيا نقول لهم قبل كل شيء نحكيو على كولتور دو ترافاي. لا كولتور دو ترافاي كيفاش نجم نخدم بصدق نخدم حاجه نحبها انا هكا ولا ونجم نحترم روحي ونحترم غيري وقت اللي نعمل خدمه كوم لو فو. بي توانسه برشا سي فري مسمار في حيط ما فما حتى شيء. سي تافيريه منتصر ما فما حتى شيء مسمار في حيط. سورتو هالكريز هذيا ظهرت لنا اللي فماش مسمار في حيط. je pense que c'est je pense que la zone de confort qui nous bloque. Les belles choses ne se passent pas dans la zone de confort. Certainement, هي ساعات ماهيش une zone de confort, même pas يا إيناس, même pas. C'est une zone de blocage أنا نشوفها. خاطر la zone de confort elle est ailleurs. وقت اللي نعمل اللي حاجتي بيه هنا ونحب عليه هنا هذيك c'est ma zone de confort. هذيك هي الكونفور نتاعي il est là. هذيك c'est une zone de blocage. كيف ما واحد يرى une montagne كبيره جبل كامل قدامه كيفاش باش نطلع له هالجبل هذا. نسي اللي جبل ما لازمكش ديما تطلع له باش تعدى للشيره الاخرى. on peut le contourner نتعدى facilement. donc c'est des blocages, je dirais c'est des croyances, c'est des blocages internes qu'on se crée يعملهم الواحد شويه في مخه pour ne pas aller de l'avant. Et c'est très facile de les désamorcer des fois et il y a pas mieux que d'être heureux, épanoui dans ce qu'on est en train de faire. Est-ce que شفتوا الكلكم le schéma de l'ikigai? انا je vous conseille de le mettre وتخدموا عليه. اللي عنده الفلوس ينجم يبدل، اما اللي ما عندوش يسكر فمه ويسكت باش ينجم يعيش عائلته. ceci n'empêche pas cela. اللي عنده فلوس ينجم يبدل. واذا كان توا اللي عنده فلوس ماهيش نفعته واللي عنده فلوس نجم تمشي عليه هكا ولا كيفاش ينجم يعمل؟ علاش قعدنا الكل نستناو في الخدمه اللي باش تعطيه لنا الدوله مسمار في حيط؟ علاش اللي هو حاجته بفلوس
ما مشيش يشوف كيفاش ينجم باللي نجم هو يعرف واللي هو قادر عليه باش يجيب فلوس. انا جو تير مون شابو للعباد اللي وصلت عملت دي زيتود سوبيريور وقرات على روحها ومن بعد مشى شاف ان بوتي ميتيي بدا بيه بوتيتر باش يربح فلوس وباش يوصل للهدف نتاعو بلوتار. اللي نجحوا في حياتهم تشوفوا لي ساكسيس ستوري الكلهم بداو من لا شيء، بدا اي اوكي ما نقعدش بلوكي في خدمه يلزم نلقاها مسمار في حيط كيف ما قال، ما نقعدش بلوكي يلزم نخدم الخدمه ديك سينو العباد باش تضحك عليا. ليه يا سيد؟ العباد تضحك عليك وقت اللي تضحك على روحك انت تقول يا ريتني عملت يا ريتني ما عملتش هذيك. ونشوفوا vous êtes tous jeunes la population de l'Annecy bien sûr، اما نشوفوا les personnes qui sont arrivées plus tard تقول لك يا ريتني عملت هكا وهكا. دونك الحكايه الكل نعاود نرجع ماهيش مربوطه بالفلوس، اما تنجم تكون حل باش تعمل فلوس، تنجم تكون حل كبير ومفتاح باش تعمل به الفلوس. باهي فما دوتر كيستيون باش نشوف الوقت، سامحوني خاطر ذولي لانيتي عندهم وقت باش نزيد شويه. باهي l'excès de positivité tue surtout في تونس. on a quoi comme alternative si c'est pas la positivité؟ ولا مانيش نحكي على البوزيتيفيتي، peut-être انا je suis connue pour être une coach un peu exécutive. معناه شنو اللي نجمو نعملو توا et immédiatement. Il y a des Français qui demandent, je pense, ou des étrangers qui demandent que je parle... Ah, voilà. Des étrangers qui demandent que je parle en français. Donc, je vais essayer de parler en français et de parler également et de traduire en arabe en simultané. Certainement, la positivité, comme on a dit, c'est beau. Elle ne tue pas. Je suis connue pour être une coach exécutive et de dire qu'est-ce qu'on peut faire maintenant, aller dans l'action et non pas rester dans la positivité, je dirais, virtuelle et théorique, parce qu'il n'y a que l'action qui peut nous faire sortir de cette négativité, entre guillemets, dans laquelle on vit. أنا كنت نحب نولي طبيبة نعاون العباد، أما في الباك ما خلطش على سكور المطلوب. قريت هندسة إلكترونيك كيما بابا وندمت برشا، وتوا دقيقة بركة وتوا حاسة اللي أنا راضية على اختصاصي ومش عارفة إيش باش نعمل. نجم تعمل برشا حاجات. Il s'est avéré que توا ce qu'on appelle توا نحكيو على l'intelligence collective. نور ما فما حتى شيء يمنعك de se rapprocher un peu du secteur médical. يظهر لي هندسة électrique توا on a vu que des Tunisiens ils ont inventé des respirateurs en collaboration avec des médecins pour trouver des solutions à la crise actuelle. Rien ne t'empêche d'aller et de faire une spécialité qui va te rapprocher un peu plus de ton rêve qui est la médecine, certainement, et trouver une branche, ce qu'on appelle une passerelle, حاجة تنجم تتعدى عليها وتوصل اللي تحب عليها انت. أنا نسألك la question نور اللي لازم تسألها بروحك، pourquoi vous avez voulu faire de la médecine en fait? C'est ça la question. لو كان le but était d'aider les personnes avec votre spécialité, vous pouvez aider le monde entier. نور. Pas seulement une seule personne, le monde entier. En passant peut-être bien des fois par la médecine. J'espère que j'ai répondu à ta question. فما خوف كبير من فشل المشروع الخاص ومن القدرة على النجاح. يا محمد الخوف ديما موجود، هو الكلنا ونكتب على روحنا كان نقولوا ما خفناش وقت الكوفيد، الكلنا خفنا. أما أنا نقول العباد اللي نجحوا فشلوا زيد ما نجحوش دو بروميي كو. وذاك علاش كي تبدا مشروع في حاجه تحبها انت حتى وكان تفشل تعاود مره اخرى، تعاود تقف على ساقيك وتمشي، خاطر لا موتيفاسيون شاده صحيح. انا جو فوز انفيت ونقول لكم امشيو قراو قصص العباد، لي بيوغرافي نتاع العباد اللي نجحت، كيفاش اللي وصل البريزيدون دي ايتازوني فشل المره الاولى، مره ثانيه، مره ثالثه، مره رابعه، باش من بعد وصل اللي يحب عليه هو. والخوف كان انا باش نقعد خايف مش نوع حتى. اما نقول نجم زيد ليشيك بو اتر اون بوسيبيليتي كيف ما في الدنيا الكل. Ça fait partie de la vie. Mais quand je ne vais pas avoir les possibilités qui vont me permettre de réussir.
j'incite, moi je dis à certaines jeunes que je vois, اللي عندهم مشاريع justement qui correspondent un peu à cet ikigai, معناها chercher sens à sa vie، يمشي يتبع الموهبة نتاعو، يتبع الحاجات اللي يحبهم في دومين يحبه هو ويعاون العباد، نشوفهم هذوكم هما اللي نجحوا. ceux qui n'ont pas réussi c'est العباد كيف ما قلنا شدت ان سيكتور خاطر الحكايه ماشيه هاي نمشيو فيها، علاش لا؟ فهمت؟ هذاك نجح كيفي علاش ما نعملش كيفو؟ لا انت ce qu'une personne peut faire une autre personne ne peut pas le faire. و c'est vrai ساعات زاد فما عباد يقول لك لا ما تمشيش وما تعملش هذيك وفك عليك، اكل فك عليك لكن حاجه خارجه من عندك انت، et ça émane de vous et vous êtes bien aligné avec ça. vas-y fonce، ما عندك ما تخسر دو توت لي مانيير. الخساره وقت اللي تقول يا ريتني عملت وقتها، هذيك حاجه مش حلوه. نقول tentez votre chance في خدمه في حاجه dans un projet، ne restez pas inactif. ساعات لو فات انت تقعد تستنى في حد باش يعيط لك الخدمه والا ان كونكور تستنى فيه، وقت اللي توصل لو جور جي او كونكور باش تعديه ما تلقاش الطاقه باش تنجم تعدي كونكور، خاطر قعدت في الدار، قعدت ماكش اكتيف، قعدت ما جربتش حاجه اخرى. كيف ما قلت لكم انا عندي احترام كبير برشا، احترام كبير برشا للعباد اللي وصلت قرات برشا عوام بعد الباك، وقرات برشا في حياتها وعديت برشا وقت ومشيت en attendant l'opportunité et le rêve de leur vie. بداو بشويه، بداو بدي بتي بولو اللي entre guillemets ساعات ما نحبهاش كلمه برشا عباد تحقرهم، alors que هذيك هو اللي وصلوا plus tard. Je vais répondre à une question. L'entrepreneuriat est quelque chose qui doit être inculqué dès l'enfance à travers l'apprentissage dans les écoles. Alors, on ne parle pas seulement de l'entrepreneuriat, là. On parle de l'entrepreneuriat, mais on parle aussi du rêve, du job de notre rêve. الحاجة نحبوا نعملوها نجموا نخدموا الحاجة نحبوها احنا dans une société, dans un petit commerce. ونجم زاد نحل المشروع نتاعي. نقول انا الافاق ماهيش مسكره. ساعات كي تجي نحكيو على شوماج ونحكيو على فما اللي ما فماش، نلقاو يا بوكو دو سيكتور كي سون برونور، سوف كو العباد ما تحبش تمشي لهم pour x ou y raison. L'entrepreneuriat c'est bien, mais trouver un job de ses rêves c'est très bien. فما عباد يقول لك انا ما نحبش نكون entrepreneur، نحب نخدم حاجه نحبها انا. Ça peut être autre chose عند حد اخر en collaboration، il est épanoui, il est bien. Et l'entrepreneuriat وقت اللي نبداو عنا حاجه نجمو نعملوها، انا توا j'encouragerais peut-être plus l'entrepreneuriat petite معناها صغيره اللي تنجم تعاون العباد dans la vie de tous les jours. نعاودو نرجعوا لك الكيستيون دو ليكيغاي، ce dont le monde a besoin. باش حاجتها الكوميونيتي نتاعي، la société dans laquelle je vis, pour que je puisse faire quelque chose pour les aider, tout en sachant que je mets ma force, mes talents, mes compétences على ذمة هالخدمة هذية ونعمل حاجة نحب عليها. أنا عندي مشكل الخوف، نعاود ترجع مشكل الخوف. ساعات نبداو خايفين من حاجة ماهيش موجودة، خاطر هكاك عملناه، خاطر صنعها ساعات المجتمع، بتصنعتها العائله وماهيش تبعتنا بالكل. ساعات الخوف مش جاي منا احنا، كي نجيو نحفروا on dépouille un peu, on trouve que la peur n'émane pas forcément de nous mais des croyances، معتقدات مجتمع يشدك اكثر من اللازم. باهي خاطر ما تلقاش حتى تشجيع يا لولو، هكا هو مكتوب. التشجيع ما يجيش من العباد الاخرين، لازمك انت تشجع روحك. كيف ما عبد يستنى في عبد اخر يجي يقول له محليك محليك، وانا نقول للعباد هذوما اذا كان انت ما تحسش روحك محليك en tant que personne tu es une belle personne، n'attends pas des autres باش يجيو يقولوا لك، لازم يخرج منك انت. لو كان انت ما عندكش الشجاعه الكافيه باش تنجم تعمل تحب عليه انت، ما نستنيش من العباد الاخرين باش يشجعوك. يعني فاقد الشيء لا يعطيه un peu. Nous sommes tous différents, tous extraordinaires. Nous avons des habilités, des envies, des motivations, des objectifs différents. Donc, il faut y croire. Absolument, absolument, Hasna. Il faut y croire. On est tous différents. كلنا نجمو نعملو حاجة خير من العباد الآخرين. Beaucoup mieux. ونجمو نعملوها بالكدا. Et pour laquelle, justement, on est payé. Et ça, c'est merveilleux, cet ikigai. خاطر مش يخلينا نحبو نشوفو la vision, notre mission dans le monde. نشوفوا اش نحبوا نعملوا في حياتنا، c'est quoi notre passion, qu'on peut la vivre pleinement tout en travaillant. شنو العباد pourquoi les gens viendraient nous payer؟
pourquoi les gens viendraient nous payer. علاش العباد باش تخلصنا certainement في حاجه نجمو نعملوها بالكدا نحبوا نعملوها هكا ولا ونعملوها خير من العباد الاخرين. هاو سؤال اللي لازم يطرح على روحه. هي سؤالات. Donc, ma cercle هذيك اللي نجيو نشوفوها خساره. Je ne peux pas faire de partage d'écran pour le moment. Je vous invite à voir le schéma. Le schéma يجي l'intersection ما بين les 4 cercles. اللي هو شنو اللي نحب نعمل؟ شنو هو الموهبه نتاعي؟ كي نقول الموهبه نتاعي راه ساعات تبدا حكايه سهله ياسر. فما عبد يجيك يقول لك انا je suis très organisée نعرف ننظم افكاري ولا je suis très stratège ولا je peux faire de la bonne analyse. ويتعديها مرور الكرام كم سي حاجه ناتوريل. فما غيرك اللي نجم يعمل اورغانيزاسيون ولا نجم يعمل اناليز كيف ما تنجم تعملها انت. فما غيرك ما نجمش يقعد عنده لا كاباسيتي ديكوت par exemple personnel et de la bienveillance qu'on appelle et de l'empathie اللي عندك انت. دونك ديما نشوفوا الحاجه اللي ناقصه في رواحنا وصعيب برشا نشوفوا حاجه اللي peut-être qui nous valorise en fait notre point fort. ونتحدى اي عبد في الحكايه ذي كان يقول لي non j'ai pas de point fort. Toute personne a des points forts. Il faut juste aller les chercher et les valoriser et les mettre dans le personal branding. Qu'est-ce qu'on fait? On regarde pas les points faibles. On a tous des points à améliorer ou entre guillemets faibles. faible. On se concentre sur ce que la personne sait faire de mieux. الشطاج نتاعتي في حياتها. دونك باش نعاود نرجع ليكيغاي. دونك سي سكو فوز ايمي. شنو اللي حاجه تحب تعملها وتعدي فيها برشا وقت وما تقلقش. الموهبه اللي عندك لا باسيون en quoi le talent en quoi vous êtes doué. Votre talent est né. حاجه peut-être pour vous هكا pour vous guider et vous orienter. Le talent est né. c'est الحاجه نحب نعملها وانا صغير و peut-être ساعات نكمل نعملها حتى وانا ادوليسون ومن بعد سهيت عليها ما عادش حب ما عادش لاقيها وقت. لقيت اللي هي العباد ما تحبهاش برشا. عاود ارجع لها الحكايه ذيك اللي كنت تحب تعملها وانت صغير. هذيك هي لو سكري اي لا كلي الي لا. ومن بعد عندنا نشوفوا شنو القضيه اللي نجم نتبنيها. كيفاش نجم نعاون لا كومونيتي دون لاكيل جو في. ce dont le monde a besoin. une vision رؤيه d'un monde idéal et comment moi je peux apporter ce que j'ai à apporter dans un monde idéal. Et je vais donner l'exemple du médecin tout à l'heure. On va bien sûr réveiller les intersections, on touche avec un cercle. Comment pourquoi les gens peuvent me payer. Je serai payé pour quel service, pour quel produit. Et donc l'intersection des 4 cercles يعطيو معنى لحياتي. والمعنى الحياتي ça veut dire un succès, ça veut dire un épanouissement, un succès professionnel et un épanouissement personnel زاد اللي هو très important. خاطر le succès ينجم يجي توا ومن بعد ما معاش l'épanouissement professionnel, il peut pas mener la personne plus loin. Une personne qui a entre guillemets réussi socialement sa vie ne veut pas dire qu'une personne elle est heureuse et elle est épanouie. Donc l'intersection هذه نتاع les cercles